Salut للقمر من موقع شمس العرب، لك عقبال 10452 ألف سنة يا قمر خلقان بشهر الورود والزهور والعصافير والفراشات، يا حبيب قلبي يا زعيم قلبي. لما بقول زعيم قلبي بتعرفوا اني عم بحكي عن أمير السنية، أمير السنة، الزعيم القبضاي، سعادة الحب، معالي الوزير، سيادة اللواء يلي بيمثلني، أشرف ريفي والسما زرقاء. الله يطول عمرك، عقبال ال1000 سنة لإلك ولأولادك التوأم أحمد وكريم، بيساقب عيده وعيد ولاده بنفس النهار، خلقانين مع القمر ومع النجمات ومع الورود. بتضلك زعيمي وبتضلك حبيب قلبي وزعيم قلبي، مش بس زعيمي، وبتمثلني يا بابا أشرف ريفي يلي ساكن بقلبي وعلى قلبي، وغيرانين منك كتير عالم انك انت الوحيد يلي فزت بالمركز الاول بقلب سمارة رفيق الحريري. ايه بكفي رقم تليفونك يلي موجود مع كل العالم، يلي بترد على الفقير قبل الغني، بترد على الصغير قبل الكبير، يلي دايما بتجبر بخاطر الفقير وما بيهمك انك ترضي الغني. الله يطول عمرك، بكفي هيدي الصفات اللي فيك، مش مثل غير عالم مفكرين حالهم ان هن صدام حسين، معهم 3 4 5 10 تليفونات بيشوفوا، بعدين بنرد وما بيردوا. لك روحوا روحوا، بدكم 1000 سنة لتحطوا راسكم مطرح ما بيدعس بنعله الذهب بأشرف ريفي، ولك ما بتصلوا على الارض يلي بدعس عليها أشرف ريفي. شفتوا ليش أنا بحبه لأشرف ريفي؟ لك الله يطول عمرك والعمر المديد لإلك ولأولادك التوأم، شوفن أجمل عرسان بكل الدنيا. لك أنا بس بدي أعرف قديش متصل قلبي بمحبتك، شو هالشريان الكبير بقلبي الموصول بمحبتك لحتى بس تقلي أنا مريض أمرض أنا معك. الحمد لله هلأ صحيت لما عرفت إنك أنت صحيت. زعيمي أشرف ريفي الله يطول عمرك. 1 نيسان يعني هيدا يوم الحب أنا بسميه، لأنه خلق فيه زعيمي، زعيم السنة يعني بيمثلني، البابا أشرف ريفي. بحبك قد الدنيا ولا تخلص الدنيا.